أحمد عبد الباسط يكشف تفاصيل اتفاق الأهلي واتحاد الكرة بعدم الانسحاب. تصريحات نارية من مرتضى منصور. مرتضى منصور ورط كهرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في قناة زملكاوي. عاملين إيه يا جماعة؟ يا رب تكونوا بخير وصحة جيدة. أول حاجة هنتكلم فيها دلوقتي هو الاتفاق اللي حصل ما بين رئيس نادي الأهلي ورئيس الاتحاد المصري. المعروف ان لجنة الانضباط اخذت قرار ضد كهرباء وكذلك ضد رئيس نادي الزمالك مرتضى منصور، وفي ناس كتيرة بتشكك في لجنة الانضباط والبعض بيشكك في شرعية لجنة الانضباط. احنا هنتكلم دلوقتي عن الاتفاق وحدث ازاي. حدث اتفاق بين رئيس اتحاد الكرة المصري ورئيس الأهلي اللي هو الخطيب. رئيس الاتحاد الكرة المصري اعترف للأهلي وقال: نحن غير راضيين عن هذه العقوبة ومش عايزينكم تزعلوا، واحنا هناخذ القرار الإيقاف ده هناخده بعد مباراة السوبر. النادي الأهلي اشترط ان كهرباء ما يقفش وهم شايفين ان العقوبة ظالمة وكبيرة. وفي نفس الوقت كان نادي الأهلي عمل اجتماع، وفي خلال هذا الاجتماع كل الأعضاء قالوا لازم نعمل عملية انسحاب من كأس السوبر وكأس مصر، ولكن الثلاثة الكبار اللي هم الثلاث أعضاء الكبار اللي هو العمري فاروق وخالد مرتجي والخطيب رفضوا هذا الانسحاب، وقالوا إن اتحاد الكرة وعدهم من 12 مباراة هتنزل إلى 4 مباريات، أقصى تقدير لا تكون 6 مباريات، ولكن الأهلي اشترط وقال لا، هم 4 مباريات فقط، وبتكون هذه ال4 مباريات بتكون بعد مباراة السوبر. طبعا في هذا الوقت ان اتحاد الكرة لما عمل الاتفاق مع نادي الأهلي هو تجاهل تماما ونسى تماما نادي الزمالك، وهنا كانت المشكلة كبيرة لأن اتحاد الكرة ما كانش متوقع اللي هيحدث من جمهور الزمالك. فوجئ اتحاد الكرة ان جمهور الزمالك بيرفض اللعب ويريد الانسحاب، وبيدفع مجلس الإدارة ان هو ياخد هذا القرار. هنا أنا في رأيي الشخصي ان اتحاد الكرة هنا أخطأ تماما، لأنه بيعمل اتفاق مع نادي الأهلي وحط نفسه ما بين القطبين، ما بين الزمالك والأهلي، وفي نفس الوقت في لجنة انضباط خدت القرار. هو بيعمل ليه اتفاقيات؟ المفروض بيسيب لجنة الانضباط بتاخذ قرارها وبعد كده هو بيشوف ايه اللي ممكن هو يعمله. وفي نفس الوقت اتحاد الكرة عمل ايه؟ منح للأهلي حق بطريقة غلط، لان هو اداله حقه مش بتاعه، وقال له ان كهرباء اوكي مش هيقف الا بعد السوبر، لان الغلط هنا من اتحاد الكرة، ونسى تماما نادي الزمالك ونسى جمهور الأهلي ونسى ان هذا ليس اتحاد كرة. اتحاد كرة قوي لازم يكون اقوى من كده. هذا الكلام معناه ايه؟ ان السوبر المصري سوف يلعب، لان كل الاتفاقيات اتعملت وفي فلوس خدها اتحاد الكرة المصري، فما ينفعش ان السوبر يقف. واعتقد ان السوبر هيتلعب في ميعاده عادي. تصريحات نارية من مرتضى منصور. قال: هو انتم فاكرين ان المدير الفني الجديد اخوان كارلوس اللجنة الفنية هي اللي جابته؟ لا، مش هي اللي جابته، علشان محدش شركة بالموجة. اللي جاب المدير الفني هو امير مرتضى منصور. اللجنة جابت المدير الفني الالماني اللي هو هرب. اللجنة كانت عايزة تجيب المدير الفني الاسباني اللي مرضاش يرد عليهم. وعايز يقول هنا ايه؟ ان اللجنة ملهاش اي وجود وليس لها لازمة، وابني هو اللي جاب المدرب، وفي نفس الوقت ابني ده بيتشتم. وقال: سوف يكون هناك اجتماع طارئ يوم الأحد المقبل الساعة 3 مساء لبحث مباراة السوبر. وأنا مش راجل دولة، ومفيش راجل دولة بيتحبس ومفيش راجل دولة بيتعزل. يعني هو دلوقتي بيقول إنه هيبقى في اجتماع يوم الأحد الساعة 3، وإن هو ليس راجل دولة ولكن هو في نفس الوقت بيحب مصر وإن هو راجل وطني يعني. وقال كمان: ليس من العدل إن مباراة السوبر
يلعب فيها كل من كهربا ومحمد الشناوي، لان محمد الشناوي واقف 3 مباريات وكهربا عليه عقوبة. ولو لعبوا هما الاثنين هيكون في كلام تاني، لان يجب ان يكون هناك ميزان للعدل. وقال هو ملتزم بالعقوبة اللي وقعتها عليه لجنة الانضباط ونفذ العقوبة وما عندوش مشكلة. وقال بكرة السبت هنشوف ايه اللي هيحصل من لجنة التظلمات. وقال انا مش حنفي، وعيب ان هو بيقال عليا ان انا حنفي، لان انا لما باخد قرار بنفذه. والدليل على كده لما رفضت العب مباراة المقاصة ما لعبتهاش، ولما قلت مش هلعب مباراة الاهلي للناشئين برضه ما لعبتهاش. واخر حاجة هنتكلم فيها اللي هي مرتضى منصور يورط كهربا. مرتضى منصور قال انا كنت رئيس البعثة ومسافر مع الفريق، ولكني لا استطيع السفر علشان انا موقوف من لجنة الانضباط. معناها ان هو هنا بيعمل ايه؟ بيعمل حركة حلوة قوي، ان هو بيخلي لجنة الانضباط تأخذ قرار ضد كهربا، وان هو ملتزم بكل العقوبات اللي هي عليه، وانه ورط هنا كده اتحاد الكرة وورط كل المسؤولين في عملية ان هم ياخدوا قرار. شكرا يا جماعة والف شكر، واتمنى منكم لايك لو تسمحوا.